아주 전자레인지 옮기면서 야 이거 도연이 낳고 산 거라. 안녕하세요 여러분 مرحبا بكم فيديو جديد على قناة ليروني يسمع السراين وينظيفك ان شاء الله تكونوا كامل بخير تشوفوا فيديو اليوم. بغيت نرحب كامل اللي التحقوا بعائلتنا مؤخرا، مرحبا بكم. اليوم رايحين عند جوستي باسكو لوستي اللي هي حماتي يعيطوا لها في بعض المناطق في الجزائر، راهي جايه عند جوستي باسكو رايحه لي زيتازوني، رايحه الامريكان. دونك قلنا نحتفلوا ونديروا حفله وداع ليها. اون ماشي حفله جونغ نتلاقاو اون فامي نتعشاو كيف. قلت انا لما لا ندير لي مافينز نديرهم معايا، مي خصني البيض والسكر. دونك لازم دوك نروح للسوبر مارشي راح نشري البيض والسكر ولي بيبي تانيت. وي هذه هي. ولاكو حابين تشوفوا لا غوسيت تاع لي مافينز ناجحه 100%، ابقى معايا. راهي دوكا 2:30 وسي ادم قال لي لازم نروحو 4:30، وقال لي بلي دار لي دي تشالنج، يعني قال لي تحداني، قال لي 4:30 وما توجديش كالعاده. دونك انايا راهي 2:30 دوك نرفع التحدي، لازم 4:30 نروح للدار ندير لي مافينز ونوجد روحي وفوالا ونشوفو. مي بون what do you think? Accept the challenge. What do you think? I'll finish on time or not? No. I'll not finish on time. You can't? قال لي ما تقدريش تكملي في الوقت. We will see. If you know me well. قال لي نعرف تكملي مش حتكملي في الوقت. دونك اليوم لازم ندير لامبوسيبل باش نكمل في الوقت. فوالا سكارافي شنانا فيك. هذه كي نهضر في الجزائرية يزيد لي يلا ابقى معايا. I'm back. ولينا دخلت دوك لي كورس، شريت البيض، شريت المعجون تاع باسكو انا حابه ندير بلو بيري مافينز. حبيت ندير 4 انواع هكاك، 3 ونص 4 ونص. او قالت لي ساعه ان كادو، شريت لها ان كادو، شريت لها بورتفوي وبورتموني دو مارك. هادي دوك نزيد نكمل لي مافينز ونروح. هاو الميلونج، هاو الخليط. بعد ما طلعت كامل درت كامل المكونات، نقول لكم لا روسيت واش فيها. لا روسيت فيها 6 مافينز كبار، 6 مافينز فريمون كبار. من بعد تشوفوهم كي يطيبوا. نص كاس زيت، نص كاس سكر. اللي ما يحبهمش حلوين جو دي بيان نص كاس سكر، اذا تحبوهم حلوين زيدوا باسكو ما يجوش فريمون حلوين. حبات بيض، لا فاني، ساشي تاع لوفور هذاك تاع نواره، وزيدوا ان بو دياورت في حسب لو ديالكم. قولي تحبوا، انا درت بو دياورت ناتور نورمال. هذا ما كان ميلونجيو لو تو، وزيدوا كاس ونص تاع فرينه. فوالا خليت بعد ما نطلعوه نديرو فريجيدير يريح 15 دقيقه ونجبدوهم نطيبوهم. هذا ما كان. اسكو غير انا نتوما تاني تعجبكم هكذايا هكا الخليط كي يكون قبل ما يطيب؟ شفايكو كنا صغار كي كانوا يديروا هذيك المسكوتشو وندوقوا هذاك الميكستور هذيك، ما كل حاجه فيها خضره، البيض خضر مي يقعد يجيني بنين. قولوا تحت في لي كومونتير ولا غير انا مهبوله. خليتها في فريجيدير تريح. دوك نقسم ماشي نقسم، اونفا ندير واحد 3 مغارف كبار تاع هذا الميلونج، ونديرو مع كاكاو باش تجي وشوكولا. ندير له شسبا ولا ندخل ندير له نوتيلا ولا لا. وهذه حندير هكذايا وشوكولا، حندير بالبلو بيري. هذايا شريت هذايا فيه 45% فروي، دونك تحت الداخل تسيبوا حبات تاع البلو بيري. دونك راح نديرو. وسي نتوما تقدروا تعوضوا بيان سور بالكونفيتور تاع المشماش ولا لي فريز ولا اللي عندكم. ما بيت تريح لابات. دوك نوجد ساكادو ندير فيه صوالح تاع الريان، ساكادو باسكو ماتو. دونك ندير صوالح نباتو بيهم وريان نيسيسير ديالو. هذا ما كان. يلا قعدوا معايا في التحدي. ولا خرجت لابات ووجدتهم ايتو، ما صورتلكمش باسكو سا برون دو طون. المهم هنا راني درت بالشوكولا كيما قلت لكم، هنا بالبلو بيري، وهنا باللوز امون ديفيلي درت من الفوق. ان شاء الله تشوفوا باسكو نصور بالتليفون
نصور بالكاميرا. هذه هي دوك ندخلهم يطيبوا. نبشركم راهي 4:25 دقيقة وانا طيبت غير 6 ومازال ما خرجوش باسكو ما عنديش مول كبير دوكو قاعده نطيب ب6. دونك طيب 6 الاولين بعد 6 دوزيام. هو راه راقد دوكا دونك ما نوضوش. في حاجه يحب دائما يكون بونكتويل، يعني تقولي له 4:30 نخرجوا 4:30 ما عندوش مشكل يدير روتار زعما، مي لو فات اللي تقولي له نخرجوا على 4:30 خلاص زعما لازم نخرجوا على 4:30. وحاجه مليحه اللي تعجبني بزاف في هذه هي ونتمنى نكون بونكتويل، جو سي با دائما مانيش بونكتويل. شويه جوز مرحي دونك حندير زوج تاع جوز وراح ندير بلو بيري وسي نديرهم فاني هكا نورمال بلي بيبيت من الفوق. مي حبيت نوريكم برك اسوس في المعجون كي ديروا نتوما زعما بالكونفيتور. دونك حندير قدامكم وحده بالكونفيتور تاع لي فريس. لاسوس سي كو كونفيتور تاع لي فريس كاين بزاف اللي يديروا كوش تاع الخليط ومن بعد يديروا مغرفه الكونفيتور ومن بعد يزيدوا يغطوها، ظنا منهم باللي الكونفيتور حيقعد في الوسط وهي نو هكذايا راح يحبط في القاع ويتنحر. دونك واش ديروا هكا تعمروا لي كيسات ديالكم ومن الفوق ديروا مغرفه المعجون ومن بعد تشوفوها نقسمها لكم كي طيب المعجون في الوسط كي تحلي الحبات سيبي المعجون داخل. دونك فوالا هاي مغرفه المعجون درتها من الفوق تاع لي فريش وهادو مال تاع التوت وهادو درتهم لي بيبيت وهادو بالجوز. فوالا البنات كي هاو المافينات اللي كملتهم هادو بالجوز، هذا بلوبيري شوكولا المون. حليت حبه لداخل باش تشوفوا المعجون كيفاش يدخل لتحت يحبط لتحت. دونك فوالا سي با لا بين نديروه من التحت. حابه نبدل في شعري مي جو نسي با واش نبدل فيه يا ربي. يعني حابه نخليكم هنا فوتو برون خليكم بلوند. قولي نتوما زعما صوتوا لي تحت في لي كومونتير قولوا لي الفونسي ولا الكلير باسكو ان شاء الله ريونا راح يقفل عام فان جوان ان شاء الله نديروا له الانيفرسير ديالو. قلت زعما ندير نيو لوك طوطال. قولوا لي تحت بليز رايكم يهمني. في الطريق قريب نلحقوا جوستي بعيد عليا ابوبري 20 مينوت 20 دقيقه برك. تنتن 안녕하세요. 네, 선물. 전자레인지 옮기면서 야 이거 도연이 놔두고 산 거라고. 여기. 이거 어떻게 뜯어 이렇게. 지연아 이거 봐라 이거 봐라. 지연아 이거 봐라. 이거 뭐였다. عندها واحد لا باسيونس مع لي زونفون. هي خدمتها حكواتيه 얘가 다 이렇게 직접 했구만. في ليكول حكواتيه تقرا لي ستوري بور لي زونفون. 리니가 다 한 거구만. 이쁘네 센스 있어. 우와 진짜 예쁘다. 야, 너 여기도 좀 예쁘다고 너무 심한 거 아니야? 이쁘네. 진짜로? 아이고 이쁘네. 어머나 핑크양. 자, 뭐 무슨 클러치 같다. 손 좀 이쁘게 해서 참 어울리게 잡아요. 아 그리고 저희 ديزيام جور كما تشوفوا جينا عندها وصلناها جبناها لدارها وهذه هي راهي تسكت في حالتها صالحة اللي قعدوا باسكو غدوة ان شاء الله عندها فول على 10. المهم جينا نعاونوها شويه ودوك شويه نخرجوا نتعشاو. 여기 혹시 제가 두고 가면 غير لازم نعاونوها شويه. 내려가. Floor for departure. ديبارتشر ما كان حتى واحد لايغوبور. كاين قطريه شوفوا ما كاش بزاف لي فوال. 뭐가 써? 이거 어떻게 보내주겠지? 왔어?
طالو بزاف. 맛있다 여기 축하네. حبيت نقول لكم هذه قبل ما نروح حاجه انا ماركيتها في الكوريين او بيان لي زيترونجي كاع اون جينيرال ما عندهمش ديك الحميميه كيما حنا زعما اختك رايحه ليترونجي ماشي غير نهضر عليه هو مام يما زعما ما بالمير ما كي كنت رايحه جوغ نورمال بقى على خير جوغ الله يريح لدارها انا قاعده نعنق فيها انا قعدت فيها باسكو هي فريمون عاونتني في رايان كي زاد ما سور اختي انايا راحت للحج في لا ميم بيريود اللي زيدت فيها دوكو مي بارون ما فامي ما قدروش يجوني دوكو هذاك لو بروميير موا لو بروميير بيبي لو بروميير موا هذاك صعيب بزاف سورتو تكوني وحدك في الغربه الحق عاونوني بزاف جات هديه ما بس اللي راحت لي زيتازوني هديه وما بال ما قعدوا معايا حتى راهي مقفل 40 باش جاو ما فامي من بعدها نروح للسونت كوميرسيال نشري كادو عند اون كوبين تركيه زيدت عندها بزاف لي زيدت نروح نهني لها باسكو هي جاتني لوبيتال الحق كي زيت براين وي انا ما قدرتش نروح لها دوك بنتها واقيلا عندها قريب 2 موا ما قدرتش نروح لها على جال كورونا دوك كي تحسنت شويه الاوضاع اللي قدرت نبوزي راين حبي همي جينا سونت كوميرسيال دوك باش نشري لها الكادو هي دارت الرايان تونو دونك دوك نشوف لها كاش البيسه نشريها لها ما قبل هذا انا لازم نروح نبدل لاكوش لازم نشوف نروح نبدل الرايان كملت شريت لها لي تروك لا تونو ودوكا انا رايحه ليها قباله فوالا انا لازم نكمل الفيديو تاع اليوم هنايا الفلوق تاع اليوم لازم نكملو هنايا لازم نكملو هنايا سنو يجي طويل فوالا نروح عندها ان شاء الله نصور لكم ونقسم لكم فيديو سور دو ميرسي بوكو شكرا جزيلا اللي شفتوا فيديو اليوم كومنت توجور بمواضيع تقترحوها عليا حابين تشوفوها في القناه مستقبلا فوالا يلا نشوفكم في النكست فيديو باي ما صبتش ادم وراهو نندب حناكه